حياك الله حجه، حياك الله. اهلا وسهلا. حياك الله، تفضل. اهلا وسهلا، الله يخليك، حياكم الله. اللهم صل على محمد وال محمد. يا الله، السلام عليكم سادتنا مشايخنا، حياكم الله، اهلا وسهلا. شلون الصحه؟ زينين ان شاء الله؟ اموركم، احوالكم؟ سلامي وتحياتي للجميع ان شاء الله، واتمنى لكم كل الخير. المرشح على هي قائمة مقاولون في هذه الانتخابات، وانتم تعلمون يعني وما قصرتوا. اني اشكركم على هوساتكم وعلى اهازيجكم اللي بترحيب الي، جزاكم الله خير واتمنى لكم كل الخير ورحم الله والديكم. يعني تعرفون انتم، عفوا، تعرفون اليوم تعرفون احنا اليوم مشكلة عندنا. يعني انا صراحة ما حبيت انه اليوم اني ادخل بالانتخابات او انه اليوم اجيت ارد لاجل مصلحتي الشخصيه، لا لا، عفوا، انا اجيت اخدمكم، لان انا شفت اليوم قضاء سوق الشيوخ والناصريه صراحة شفتها منكوبه، وشفتكم انتم بعد كباريه العراق وشلون تلقيتونا بهالرزوجه هذه، جزاكم الله خير. فانا جيت اخدمكم، اسوي الشوارع، وهي غايتنا. وسلام لكم من الدولة، من رئيس الدولة السابق هو الاستاذ نوري المالكي، ابو اسراء، يخصكم بالسلام، يخص كل اللي واقفين بالسلام، ويحييكم ويرحب بكم، وابعث لي سلام لكم يعني من مجلس الوزراء اللي هو ابو اسراء، اللي قاتل ولحد هذه الساعة يقاتل الاحتلال ويقاتل الظالمين ويقاتل الدواعي. فسلام لكم، وان شاء الله هاي الانتخابات نريدها هي معركة ويا امريكا. طبعا صراحة اني دائما تعرفون انتم على التواصل انه تكون مع رئيس دولة القانون السيد نور المالكي يقاتل الاحتلال، فلهذا السبب اني رشحت نفسي ان اكون في خدمتكم، واني اريد افيدكم والله العظيم. انا ما غايني فد شيء ولا هذه. جزاك الله خير شيخنا، الله يخليك، استريح، الله يبارك فيك. فاني مو لهذا السبب شيخي، اني لاجل اني اريد اخدمكم، اريد اخدم شوارعكم، لهذا السبب. والله الانتخابات انا شو اسوي بيها؟ ما تفيدني صراحه، ما تفيدني. فانتم على راسي واني بخدمتكم، والايام القادمة راح تشوفون اني اقضي على البطاله. البطالة والله العظيم، والله العظيم ما اخلي ولا واحد كاسب، ولا واحد. انتم عندكم هم ابنائكم كلها راح اشغلها، واني على راسي، واتمنى لكم الخير والشكر منكم، ورحم الله والديكم. وابو اسراء يخصكم بالسلام، ولا تقصرون بالانتخابات، ورحم الله والديكم، مشكورين، الله يبارك فيكم.